ألديك أوراقاً يجدر بي قراءتها؟ فبادله الخادم نظرة العطف والتفاهم والحيرة وأجاب: هناك على المنضدة بعض الأوراق يا سيدي، أما الآن فاقرأ البرقية أولاً. وفض أوبلانسكي البرقية وما كاد يطلع على محتوياتها حتى هتف بارتياح: أي ماتفي؟ شكراً لله، إن أختي قادمة في الغداة، إن أختي آنا كارنينا قادمة لتمكث معنا ردحاً من الزمن. وردد الخادم قول سيده: شكراً لله، وكأنه يود لو يؤيد سيده في استبشاره بقدوم شقيقته وتفاؤله بحلولها بين ظهرانيهم. وعاد الخادم يقول متسائلاً: آتي وحدها؟ فلم يتسنى لستيفن أن يرد، فقد كان الحلاق حينئذ يمرر الموس على ذقنه، ولكنه رفع إصبعه، ففهم الخادم أنها قادمة من دون زوجها، ولم يلبث أن قال: وهل أجهز لها الغرفة العليا؟ فأجابه ستيفن: سل زوجتي داريا ألكساندروفا. فقال الخادم في تعجب واضطراب: أسألها؟ أجل، وخذ لها البرقية. ومضى الخادم يقدم رجلاً ويؤخر أخرى إلى حجرة المرأة المغيضة الجانب، وعكف ستيفن على ارتدائه ملابسه. ولما قفل الخادم راجعاً، بدا من تقطيبه وعبوسه أنه عمل عملاً لم يحكمه، ولما نطق قال بلسان متلعثم ينم عن أسفه وحزنه: لقد أعطيتها البرقية فلم تعنى بقراءتها، بل قالت إنها مرتحلة، وإن الحياة في المنزل لن تروق لها بعد اليوم. وكأن الخادم رماه بمصيبة أخرى تضاف إلى جملة المصائب بكلماته تلك، فأسي وحزن، ثم ابتسم كما يبتسم دائما في وجه الخطوب، وقال محتاراً: لقد أخفق المسعى، فما العمل؟ فصعد فيه الرجل بصره وأجاب: أولى بك أن تسلم المسألة للقدر، فالزمان كفيل بحل أعقد المشاكل. وصمت، وذهب به أفكاره كل مذهب. ولما ذهب حزنه وسكن قلبه، التفت إلى خادمه الواجم المترقب، وإذا هو يهم بالكلام، ولجت عليه المكان الحاضنة ماترينا فليمونوفا، وعليها ثوب واسع فضفاض. ومع أن ستيفان أطاع دواعي الحب وخفر عهد زواجه، كان أهل البيت وخدمه يعطفون عليه ويشعرون معه، ويودون لو يجتاز هذه العقبة الكأداء منتصراً مظفراً. دخلت الحاضنة وفي ملامحها ما ينم عن هم برح بها استعارة، وأنشأت تقول وهي تكاد تنشج: سيدي، أرى أن حاول مرة أخرى، إني أعوذ بك، فافعل ما يخمد نار كربها ويذهب لهب حزنها. افعل ذلك، ناشدتك الله، من أجل بيتك وأطفالك. افعل ذلك حتى ينسري همنا جميعا ويرفض غمنا. فاهتز الرجل من شدة الانفعال وأجاب وهو ينكس رأسه: إنها تأبى مخاطبتي فضلا عن مقابلتي، فما العمل؟ ماذا أصنع؟ قالت: ما يحتمه عليك الواجب، فاتبع مشورة ذهنك، لأن الاستسلام للأمر الواقع لا يجدي، ولأن التحرق على نار الحزن والندامة لا ينفع في مثل هذه الحالة. قال: أنت ذلقة اللسان يا عزيزتي، ماهرة في الأداء، فاذهبي الآن وسأفعل اللازم. وما لبث بعد ذهابها أن ضمخ نفسه بالطيب، وسرح لحظة من النافذة هنيها كالمفكر، ثم دلف إلى حجرة المائدة بخطوات ثابتة مرحة، ووجه متألق ينضح بالبشر والإطمئنان.